دحن حديركم ازي الدول رأيهم معالتكم كسون وفركم سسون يكون بمبالكم جمرهم إنه نزي قدوس على تستحري مروس طعمات نغرب لكم لنا نزي ميديا سبسكرايب بمقبار سناي معالتكم مسسوهم لومي 4 نحاس 2018 عامة مرتيهم اتا قلدان قدان زي بالعالم لومي اب حد ازيو زسحقو راي تصميد الله لومي معالتي تخيت ويدما ناشنال ليزي دايومو نتوم سرح زي فتو مخادن معياين طرحن تيكونس محسابن مبلعن عقب زمسلوم هكويات لومي اب غودناتات سلفيك قبرلوم شرحو كنقرلومن بزوح كوقعلومن يوم. It's the 10th of August, which means it's National Lazy Day. Hey, well, it's National Lazy Day. National Lazy Day. A National Lazy Day. أبزي حدا زقرم نقر كنعزبنا توم سبوان نازب على زخون كويات ناب غودناتات وصيوم سلفوم كدمقون مزمروم كسمعونا يرايون كويات انديوم اب صوفا غزاوتوم تسخيتوم بزعبهم زتبهاله بمسكوت التلفزيون يوم زكتاتلوم ايتقرموتا غنا انتاي سمع خاتم اتا نغرا زي اللام قدام عالم معالت حصوت معالت حبري معالت عبدان معالت طرات وزتنا بلت كلهم علتات تعمت اجنانيقاتهم يا لومي معالتي هكياتي مو اتوم هكيات رحنت يكونوس اتوم سريحهم زنابرو تقوهاتون باندير حيزو منا جرحو اباد دباباي كنريومينا لومي كابتوم كالوت بعالات زفليو حدا زقرم نقرلوم ماراتون تخاس تباهلو زفلت كساب فرق معالتي موبايل عاصيخا تلق اسمو دحرقاتري ناباد دبابايات بزقتا توص كلهم بعالات بأقرن مخاينن ملو كتمان نازر كايهم زخبرون لومجن معالتي هكياتي مو صفاتات قديموم ناباد دباباي كوصو يقبر دحريو ززمس هكوي اب صفا تقاديمو اعداو ناوص يجرح زبعال حجز بهال زيبلو عبز حسب دقيسو زوعللو اتوم ناباد دباباي زوصون اب فقدو صفاتات تقاديموم زنكوارفلو مسحقي بعاليو اتي امريكا قديما فلطو كم زهابتو زفلت معالت تخيت لومي اب بزحات هاجرات عالم انا تخبريو. Feel free to procrastinate and put things off until later because today, well, it's National Lazy Day. بانصارو دما لومي سناي سنيمو حرستوت حبشا ارعوتن ويتو مصاويدوم عورم كوبكيوم غنا عواف كيزمرا اب غراوتوم اتيوم يغمسلو اتي نفع نغادايون لومي معالت كياتي مو اب صوفا تغاديمك علي بلن دقحاتو دكواناتو خفيتو اقراش يزحو يزلوم اتي زي هك بعل برعي اتي تغوهن قحي اتي زي لقم فتارت حزتو كونتنت كرييتر ون بسناي قحاتو اب ايوم تصميدوم اللو تس سناي سنيمو تلمتات كحانصص معالت خقرص فقرات سدرارورام
أتي نلومز تختبة دول روران أزي يمثل نيرو أبكس عليك غرب لكم التدالي وانتهاليو أب حساب موهاب صندوق صحف لنا نسلة فقركم كابل بنا مسكن سناي وعالتام